أهلا بالسادة المستمعين والمستمعات في بودكاست جديد على أصوات جزائرية مع الصديق وهبو. ايوا فرانشمون هذاك راك وليت كيما يقولوا recurrent guest. اه اليوم en fait فرانشمون درنا البودكاست اللي فات اي بانوا بزاف en fait لي زيدي زدنا هضرنا فيما بيناتنا اي با دوكو حبينا اليوم نهضروا على هذا السوجي اسمه فرنش ثيوري. ذا فرنش تيور. Et ben du coup, انا شفتو sujet intéressant قلت له وهيبو علاش ما نديروش اون بودكاست وصافي قال لي وي فالي فازي. Et donc du coup bon وهيبو je te laisse en fait bon, je vais faire une petite introduction علاش السوجي هذا بيان. c'est que imaginez اليوم في الجزائر واش رانا عايشين سوسيالمون في مجتمع وين لا ماجوريتي سي اون ماجوريتي كونسيرفاتريس. شغل ماجوريتي ماشي غير ماجوريتي تاع 51 سي ماجوريتي سوسيال ماجوريتي تاع 90% بالك كونسيرفاتريس بالك تسبو ميم لاسمون مي تسبو كونسيرفاتور. دونك عندك المعالم تاع اكوا ريسومبل اون سوسيتي اللي يكونوا فيها لي كونسيرفاتور هما لا ماجوريتي ابسولو. احنا اليوم راح نشرحوا à quoi ressemblerait une société où تكون la majorité écrasante sociale elle est progressiste. Et donc حنهضروا شويه على le postmodernism, beaucoup على le postmodernism et وعلاش en fait bon وعلاش it won't function because it's not it doesn't work for a society it doesn't make a function in society. وعلى حساب وهيبو قال لك he makes the prediction and he will explain why he makes the prediction that western societies that are كما يقولوا اليوم omnibulés par la خصمي le progressisme هذا تاع postmodernisme vont revenir à une forme de conservatisme qui est on va dire compatible مع on va dire مع a functioning society. That's what you said. لا هي ليديال هي يكون عندك ليكيليبر يكون عندك ان اكيليبر في السوسايتي. هي الايديال هي جامي يكون ليكيليبر فريمون بصح الا ما نروحوش لي دوز اكستريم تما ما تكونش كاينه بولاريزيشن. انا ليدي تاعي اللي باغي نقولها كي غادي نكريتيكي بوست مودرنيزم ماشي معناتها بلي نقول محافظين ملاح بوست مودرنيزم ماشي ملاح معناتها غادي نسيي نبين بلي بوست مودرنيزم از از باد از ريليجيوس اكستريميزم الوحدين يكون محافظين بدرجه كبيره. يعني انت بالنسبه لك مجتمع تحكم فيه كما يقولوا اغلبيه ساحقه محافظه هو كما مجتمع بوست مودرنيست تحكم فيه اغلبيه ساحقه on va dire soi-disant progressiste هما وجهان لعمله واحده in terms of badness in terms of كما يقولوا because they produce بعد على لا سوسيتي اللي اي واحد فينا راه باغيها. واش معناتها they produce non-functioning societies. صح if I understand very well احنا nous sommes une société très conservatrice في الجزائر mais we have a functioning society. Enfin, we don't have a functioning society. لا انا نشوف بلي السوسيتي تاعنا تري كونسيرفاتيف خاطر شاك كومباري مع الاكستريم. انا تبان لي بلي حنا في الوسط. انا تبان لي بلي من جهه كاين داعش ومن جهه داعش ولا افغانستان ولا عرفتي كيما هاك وبالك السعوديه كيما كانت هذه شحال من عام ولا بالك ايران ثاني. المهم من جهه كاين داعش ومن جهه الاخرى كاين لي بلو بروغريسيست بالك لا سويد بالك لا فنلند ولا لي بي سكانديناف وين فرنسا صراحه معاك. بون لا سويد كان يقولوا بلي راهي مليحه قادر نبدل لي زارغيمون علاش راهي مليحه. هي في الصح ماشي على جال الاثنيك هوموجينيزي تصوره كيما هكا ما عندهم ما دخلهم في البروغريس تاعهم. شغل البروغريس تاعهم راه يضر فيهم وصراحه مليح اللي عندهم ماشي راجعين للبوست مودرنزم ان اتسلف راجعين للبروغريس تاعهم. شغل ذا هيلثي وان هذاك نجمو نهضروا عليه اكثر هذا الشيء. Oui, je sais parce que oui, je comprends pas parce que ce sont des sociétés un peu matriarcales. Je comprends parfaitement. لو تيرم تاع الكونسيبت تاع لا ديموقراطيه بدا عندهم من بكري. باغ اكزومبل هادو اللي كانوا كيما في وقت الفيكينغز يركبوا في بابور واحد كي كانوا يركبوا كانوا يخيروا الليدر ويخيروا قبل ما يركبوا في هذاك الشيب يخيروا شكون هما اللي قادر يرون بلاصو دير الليدر. كون دير الليدر ما يعجبهمش لي ديسيزون تاعو ما يعجبوهمش وينجموا يبدلوه. خلينا من لا سويد سي ان كا سبيسيال. خلينا نهضروا على ذا فرنش ثيوري. اوكي اي دونك دوكو ان فيت وعلاش حبيت ندير معاك البودكاست هذا. حبيت ندير معاك البودكاست هذا باسكو هني حابك تشرح كما شرحت لي وعلاش بوست مودرنزم
كيما عارفينه اليوم كسوا في الامريكان ولا كسوا في فرنسا ولا كسوا في سوسيتي واحد اخرين it takes root كما يقولوا من لا كونستركسيون تاع لا سوسيتي فرونسيز. وعلاش ان فيت هما الاصل في هذا في فيلوزوفيكمون قادر تنجم تديها حتى لكارل ماركس وكاع، بصح فيلوزوفيكمون شغل سوفيستيكيتد فيلوسوفي بدات على حسب انايا الاطلاع تاعي لحد الان بدات من الناس كيما فوكو كيما ديرادا اللي كانوا في فرنسا. اوكي دروك بوست مودرنزم جابوا كليم قالوا بلي دير از نو تروث، تما ما كانش حقيقه، كاين بزاف حقائق وكاع هاد الحقائق متساويه، تما كنت تقول بلي الارض مسطحه ولا تقول بلي الارض كرويه كيف ما كانش حقيقه، كاين حقيقه اللي تفرضها بالقوه. واش معناتها ولو كان تقول مثلا اليوم نامنوا بليك مالغري نقولوا العلم وكذا من هي هو اللي يقول لك بليك الارض راهي روند هو ما يعتبر العلم بلي اتس فورم اوف باور. انا جاي خليني باك نشرح للناس شغل we know today that كما يقولوا الارض كما يقولوا راهي كرويه، بصح هذه الفكره ماهيش حقيقه باسكو الارض راهي كرويه، راهي حقيقه باسكو سي اون ايدي دومينونت. داير في وقت غاليلي كان كاين العلم اللي بروفي لنا بليك يا ودي الارض مدوره، بصح فيك الحقيقه اللي كانت هذاك الوقت اللي هي مدومينيا هي الحقيقه انه تاع الارض مسطحه، الارض بقات مسطحه عند الناس. دونك بالنسبه للبوست مودرنيست ولا لي جون فات لي تيوريزاو فات لي فوندمونتال بوست مودرنيزم اليوم الحقيقه ما كاش، فكاين حق نيمبورت كوا يقدر يكون الحقيقه هي الحاجه هي اللي اللي تفرض روحها في كوم تال. Ce n'est pas parce que elle est scientifiquement prouvée ou non prouvée كما قلنا بليك اليوم انا سينا ان فات هضرنا عطينا دو اكزامبل كيفاش كان العلم في وقت يقول بليك الحقيقه الارض مسطحه مي اون لا با كري. اليوم ce n'est pas parce que العلم راه يقول بليك الارض مدوره que il a toujours été cru. C'est juste celui qui dominait هو اللي يقول شنو هي الحقيقه. دونك هذه هي الكونسيبت فالو رابور لهم بارابور للحقيقه. اذا حاب تعطي اكزامبل واحد اخر باش الناس يفهموا غادي نقولوا ديرادا شاغل لي بوين شو برينسيبو ديرادا شاغل وفوكو شاغل هادو في فيلوزوف فرونسي وغادي ديكستريم غوش غادي نسي على حسب الاناليز تاعي علاش هاد لا فيلوزوفي شغل هادو سي دي ميمز على هاد الافكار كان عندهم حدود اكثر باش ينتشروا باش يبدوا من فرنسا وباش ينتشروا من فرنسا ويغزوا العالم. دروك راه مصلحه الامريكان وحنايا بلاد تاعنا. اوكي دروك ديرادا انتقد واحد المفهوم اساسي اللي كان قديم اللي هو ذا كونسيبت اوف لوغوز. ذا كونسيبت اوف لوغو باللي لوغو لوجيك وقيله هي معناتها اللوغوس هو العقل عندها علاقه بلا لوجيك بدات من اتان في وقت لي غريك اي تو. دونك فوالا دونك سكي دوا موتيفي ان فات اون كات ولا تاع انسان يمارس ان فات الخطاب ان فات لو ديسكور بوبليك ولا المناقشه انه لازم يكون دائما اون فا دير انسبيري بالحق. الحق ولا خصني هو العقل تعرف الحق تستعمل لا لوجيك تستعمل لي زارغيومون هاد الصوالح. تما كي ديرادا قال انتقد المفهوم تاع اللوغو اللي كاين اللي بدا من بكري اللي هو قديم وكاين في المسيحيه على حسب المسيحيين كيامنوا كاين في الاسلام ثاني بمفهوم الحق ان فات اون نوتر مانيفيستاسيون. تما كاع الديانات ما كانش دين على حسب ما نعرفوا او لا على الاقل ما كانش دين ناجح ولا دين كبير اللي يقول باللي الكذب هو اللي مليح والقول الحق هو اللي ماشي مليح. تما مادام هذيك كانت حاجه اساسيه عندنا مام غريزه تاع اللي تخليك تبغي واحد اللي ما يكذبش وقادر تكره هذاك الواحد اللي يكذب بزاف. تما هذه المفهوم اثر حتى على الجينات تاعنا اللي غريزيين ولينا نبغوا الناس اللي ما يكذبوش. اوكي ديرادا قال باللي انتقد بزاف المفهوم تاع اللوغو قال باللي ما كاش لوغو وعلاش خاطرش قال باللي الحق مبني على كي تبغي تبين الحق تبينه بالهضره تبينه بالسبيتش تاعك والسبيتش بروحه شغل هو اختراع بشري. تما ما كاش حق مادامك انت اقترحت حاجه وباش هذيك حاجه غادي تبين بها بلي عندك الحق. تما شغل الاستدلال دائري شغل انت عاود انت دروك غادي تبين بلي حاجه حق. تما غادي تهضر غادي تقول تمد زارغيومون هادو باش غتمدهم غادي تهضر تقول بون هاكشا كاين باغ اكزومبل تقول ها نستعمل على ليتود سيانتيفيك ولا ها نستعمل لا لوجيك وكاع باش نبين لك باللي كاينه حاجه سموها حق هي تاع اللوغو. بصح انت كي درت وصلت
وصلت باستعمال اللغه، واللغه بروحها السوشيال كونستركت. تما قادر انت تمودي جبت لي حاجه وشغل هذيك حاجه بينت لي بها انت شاك باك شو راك تحشي لي كيما هكا. تما انتقد بالي ما كانش حق. كاين غير دي زوتي، وهاد دي زوتي نجمو نبينو بهم اي حاجه انا باغي نبينوها. تما ما كانش لوغو. هذه حاجه خطيره بزاف. علاش دوك من بعد نقول علاش. بون دروك فوكو ثاني امن باللي كاع لي غولاسيون بين الناس سي دي غولاسيون تاع دومينون دوميني، باللي كاين واحدين مقهورين اوبريست وكاين واحدين سي دي زوبريسور. هذه عندها ثاني مام ماركس اون كيلكو سورت قال هذه الحاجه باللي كاين واحدين كاين انيكواليتي. تما كاين واحدين يحكموا وكاين واحدين البروليتاريا وكاع جايين في البوطون تاع اللايراركي. تما كاع لي غولاسيون بين اللي نجمو يكونوا كاينين بين بني ادم هما تاع واحدين اللي يفرضوا السيطره تاعهم خاطرش عندهم قوه اكثر من الاخرين. ما تنجمش تخرج من هذه الحاجه الاساسيه، ما تنجمش تخرج من هذا البارادايم، ما تنجمش تبدل عفسه قدره. سي اون كونتينيتي اوسي. هيجل قال بلي كي ودي ان فيت كاين ان سونس دو ليستوار. ماركس جا قال en fait le sens de l'histoire oui كاين صح. و le sens de l'histoire c'est qu'en fait les opprimés يثوروا على les oppresseurs. الباقي يجي ابري فوكو يقول لك بليك اوكي كاين دونك دوكو كاين لي زوبريمي اي كاين لي زوبريمي لي اوبريسور. وشاورت بين الهضره اللي قالها ديرادا بانتقاد تاع مفهوم اللوغو وبالهضره الفلسفه تاع فوكو اللي قال بها تاع باللي كاين دومينون دوميني. هذه هي لا سول ريلاسيون بوسيبل في لو موند في الوجود. هي سي كو بويسكو ما كانش حق تما شي حاجه اللي الناس يعتبروها حق، الحق اللي يفرض هذيك الناس هذاك البنادم اللي يكون دومينون. تما نتايا ما كون تقول لي انايا راني نجيب لك دي بروف ساينتيفيك، انت هذوك لي بروف ساينتيفيك هذاك الساينتيست اللي يقول باللي جبت ادله جابهم على بناء على شاه انا بالنسبه ليا وتبان لي بلي كاينه منها بناء على الكومبيتونس هذاك السيد. تما اللي عنده كومبيتونس هذيك كومبيتونس خلاوه باش يبين يجيب ادله. بصح عند فوكو يقول لك ما هذوك لي كومبيتونس اتس فورم اوف باور. تما كاين واحد كومبيتون على الناس وهذا راه يستغل في الكومبيتونس تاعه باش يفرض الراي تاعه. يقولوا intellectual authority. ميم ساينتيفيك يقول ساينتيفيك هذا ساينتيفيك اوثوريتي. تما هو يقول ميم ساينتيست دي يستعملوا اوثوريتي تاعهم ولا هم يقولش اوثوريتي يقول باور. خاطر تنجم تقول كاين فرق بين اوثوريتي باور هو يقول اتس باور. اوكي دروك هاد لي زيدي اللي بداو بهاد الفلاسفه تاع فرنسا. علاش بداو من فرنسا؟ خاطرش هادو to give the devil his due they can make sense في environnement كما تاع فرنسا كي تشوف السوسيتي تاعهم it's not a meritocratic society كومباري الامريكان ولا كومباري الالمان ولا سوسيتي دو كاست. سي سوسيتي دو كاست اللي كان فيها لا كاست بورجواز من بكري تحكم. it was functional as society for a long time حتى دروك راهي it's functional بالك راهي ديغرادا خاطر لو موند راهي يتبدل. سكيفي كي تقول واحد فرنسي تقول له بلي لي غولاسيون كاع بلي سي دي غولاسيون تاع دومينون دوميني سالوي بار باسكو بالنسبه لي عند في المجتمع اللي يشوف فيه سا اون فادير اون ريبريزونطاسيون اوبجيكتيف. خاطرش يشوف بلي لا عنده اون كاس بورجواز من بكري تحكم. هاد لا كاس بورجواز سي يتخيروا بلي جان تاعهم شو بورجوا يولد بورجوا يولد بورجوا يبقاو يحكموا بيناتهم. ولي بروليتير هذوك ما ينجموش يطلعوا سوسيالمون على بها. هنايا في فرنسا عندهم بزاف لي زيت سوسيو كاع خاطرش هذوك اللي جايين في البوطوم تاع الاخر كون ما يديرهمش لي زيت سوسيو كاع غادي هما عارفين روحهم ديجا ما غاديش يطلعوا في الهيرارشي. تما يسكتوهم لي زيت سوسيو وباش يقعدوا يخدموا ويبلعوا فيهم. بصح بعد هذوك لي زيت سوسيو عادوا يزيد يكثروا لهم طاكس تما يقعدوا يحشيهم كيما هكا على بها مصارين هاد الصوالح تاع لي جيلي جون وكاع خاطرش عارفين روحهم ذاك اللي ما كاش موتي سوسيال. معليش هنا ناقصين باقي حمزين نعطي الناس باش يفهموا فات اكزومبل بزاف واحد اخر. سي كو في فرنسا كاين ان موفمون راهم حابين يسوبريميو ليريتاج. ايماجين انت تخدم حياتك كومبلي باش تخلي حاجه لولادك كي تو سا اي دونك دوكو ليريتاج هذا راهم حابين يسوبريميوه. ديك يودي il faut une société méritocratique. الهدف تاع لاغوش انه تولي لا سوسيتي ميريتوكراتيك انهم لو سول موين باش يولي اون سوسيتي سون كاست اننا تولي لا سوسيتي ميريتوكراتيك. وبالنسبه لهم فيو كو كاين لي كاست معناتها بورجوا يورث البورجوا دونك البورجوا با توجور بورجوا اي لي جون en fait ne font l'héritage ne cause pas d'ascension ne cause pas d'ascension de caste. donc واش معناتها يقول لك حنايا مهووسين لاغوش بلي زينيغاليتي تو سا. بالنسبه لهم اللي خلى لا ريفوليوشن تصرا سي لو فات كو كانوا كاينين بزاف لي زينيغاليتي. دونك دوكو يلزم علينا نديرو كلش باش لي زينيغاليتي ما يعاودوش يوليو كيما اسي امبورطون باش نعاودو نطيحو في لا سوسيتي بري ريفوليوشن. دونك بالنسبه لهم مهووسين يقول لك جو مون فو نساكريفي بلي
سوليداريتي مهم ما نطيحش اون سوسيتي دينيغاليتي وين لي زينيغاليتي يكونوا كاينين بزاف واسعين دونك بالنسبه لهم توت فورم ان فيت كي كونساكر لي زينيغاليتي كو سوا ان فيت ليريتاج كو سوا ان فيت الا خصهم يقول لك بلي كيودي it takes 6 generations for a poor to become not poor tu vois دونك بالنسبه لهم مهووسين بهاد لي كيسيون سوسيال اي دونك جايه من ان فيت ليستوريك ان فيت على وانا ان فيت جو بونس كو ايمانويل تهضر بزاف على هاد على هاد لي بوين فات تاع لي كاست اي تو سا لا سوسيتي كيفاش ايفولوي دونك فوالا سيتي جوست بور دير كو وي ça parle à un français quand tu dis voilà dominant dominé يشوف لي رابور هكذا دونك انا فرنسا سي دي كاست بارازيتير نجم نقولوا خاطرش ما يتبدلوش ويخدموا على لي زامبو كاع تاع الشعب تما سي دي كاست وما بصح كانوا دي كاست دو جيسيونير شغل كانوا يديسيدو شي يصرا باغ اكزومبل كانوا يكولونيزو بلادات وكاع يرسلوا دي زارمي ويرسلوا وحدين دي ليدر وكاع يكولونيزو ويديروا لا جيستيون تاع لي ريسورس هاد الصوالح دروك السيستم تاعهم ماشي يخدم بزاف وكاع مع خاطرش مع المونديزاسيون ما راهش افيكاس كيما بكري دونك هاد السيستم تاعهم سوسيال وبوليتيك وكاع مد خلى هاد ليدي تاع بوست مودرنيزم ات ميك سنس عندهم تما الناس كاع يخمموا يامنوا يقول لك سي فري سي فري انا كنشوف هيستوريكمون عندنا وكنشوف في الواقع كي نخرج برا نلقى بلي ما كاش مونتي سوسيال وكاين واحدين راهم يفرضوا عليا دي زامبو كاع تما هاد لا فيلوزوفي تاع اللي تقول بلي كاين سي دي ريلاسيون دو دومينون دوميني ات ميك سنس سا بال ودروك مع كابيتاليزم لي زينيغاليتي في لو موند كاع راهم يزيدوا وي سا كروس تما تزيد ترونفورسي هاد ليدي دروك نروحوا للامريكان بون هاد البوست مودرنيزم بدات واحد سيت اوف ايديا سموهم ذا فرنش تيوري ذا فرنش تيوري جاب لي زيدي هادو المفهوم تاع الحقيقه بلس توت لي ريلاسيون سون دومينون دومينون جاي من المفهوم تاع من الفلسفه تاع البوست مودرنيزم خرجوا عليها واحد دي تيوري سوسيال وكاع تما لي سوسيولوج في لو دومين اكاديميك في الامريكان لي سوسيولوج اللي جايين بلوتو دو غوش خاطر على بالنا باللي ليسونس ايمان عندهم علاقه بالتريت اغريبلنس تاع الناس على بها كاين النساء يهتموا بزاف بالسيكولوجي بالسوسيولوجي كاع تما لي سوسيولوجي جايين بزاف يبغوا ما يبغوش العفسه تاع انيكواليتي وكاع تما شغل عندهم لومباتي بزاف وكي يشوفوا باللي تقول لهم باللي وحدين هما عندهم لومباتي كي تشوف تقول لهم باللي كاين وحدين محقورين تما غادي تاثروا بزاف بهذا الاخر بهذا ليدي تما جابوا هذه ليدي تاع بوست مودرنيزم صارت الحاجه اسمها ذا فرنش تيوري فرنش تيوري سي دي تيوري سوسيال سيانتيفيك وكاع مبنيين على باللي كاع دي لو ريلاسيون اللي كاينين سي دي ريلاسيون دو فورس وباللي ما كانش اون فيريتي شنو مدت لنا هذا الفرنش تيوري مدت لنا في لي سيونس سوسيال مدت لنا صوالح كيما تاع جندر ايدنتيتي كونفيوجن بلي جندر اتس سوشيال كونستراكت مدت لنا سوشيال كونستراكسيونيزم مدت لنا هاد الصوالح بلي كلش اتس سوشيال كونستراكت يا با دو فيريتي وبلي كاع all truths are equal كون نشوفوا من منظور تطوري هما لحد الان ما متبدلنا هاد العفسه ابسورد هي اتس هاف ترو خاطرش علاش كون نشوفوا ما في الطبيعه كاين طفرات عشوائيه تما تنجم تقول كاع لي جان كاع طفرات ار ايكوال تما ما كانش جينات عندهم الصح بصح لا هما كيف صح كي يبداو all truths are equal تما كاع الجينات ار ايكوال كاع طفرات ما كاينش واحده خير من وحده بصح شي اللي تدير الفرق بين الجينات اللي يخدموا واللي ما يخدموش هي البيئه وكي تشوف من المنظور تاع فيلوزوفيك تجو بلي all truths عندهم بوتونسيال باش يكونوا ترو بصح شي الحاجه اللي تفرق بين الترو الحاجه اللي حقيقيه وحاجه اللي غير حقيقيه it's the thing that functions حاجه اللي تخدم والحاجه اللي كي نهضروا بالديبات ما الحاجه اللي تخدم في الديبات هي حاجه اللي لوجيك ولي زارغيومون اللي ابيو هذيك الحقيقه كاع وكي تشوف النيفو سوسيتال كاع التروت هي الحاجه اللي تخلي سونسيتي تفونكسيوني لمده طويله وتبقى كاينه الاقوى مده طويله ممكنه كيفاش هاد العفسه جايه كونتر الدين خاطر بيسكو الي ايدي تما تقول باللي الديانات كاع غالطين الوغ كو الديانات سي دي سيستيم فونكسيونيل لمده طويله تما صوالح اللي ماشي ملاح في الديانات مع الوقت راحوا وراهم يروحوا قادر يكون كاين صوالح ماشي ملاح في الوقت في الدين بصح غادي يكونوا قلال تما الا كنا نعرفوا كيفاش نقراوهم بصح لا ماجورتي تاع صوالح اللي كاينين في الدين سيتو الدين اللي ذا موست سكسسفول ريليجنز المسيحيه والاسلام ار سكسسفول تما ار ترو in pragmatic sense ديانات حاجه حقيقيه بهذا المفهوم الوغ كو بوست مودرنيزم يقول لك لا يقول لك كلش السوشيال كونستراكت وما تهمش السوشيال كونستراكت اللي يخدم واللي ما يخدمش بون دون سكا واش معناتها نقدروا نعطيو اون سوسيتي
juste parce que نقدروا نديفونديو على les idées على des idées اللي ما يقدروش يخدموا لنا une société qui fonctionne et vu que نقدروا vu le rapport à la vérité, une vérité c'est une idée qui domine, bah du coup du moment qu'on considère par exemple le dominant doit en fait doit en fait faire sa révolte contre le dominé, et même si l'idée تاع dominer enfin le dominé ils يثور على le dominant, ou même حتى les idées تاع dominer ما يقدروش مثلا يؤديوا الى a proper functioning society. On s'en fout du moment en fait que هو يولي dominant un jour نوقفوا معاه. واش معناتها دوك par exemple كان نخدموا par exemple une société وين on va dire بليك gender is a social construct ونسيو نخدموا مثلا بليك هادو راهم اليوم راهم دوميني نفترضوا بليك راهم دوميني اي دونك دوكو نوقفوا معاهم باش يوليو هما ان جور هما لي دومينون اي دونك دوكو لا سوسيتي راح تمشي راح يوليو فيها فات ليدي الحقيقه تولي فيها هي فكره ما تساعدش لا سوسيتي انها تكمل وين تولي ان فات كي تولي الفكره السائده انه الجندر هو سوشيال كونستراكت معناتها كونستركسيون سوسيال اسكو هذه الفكره كي تولي هي دوميني حتعاون لا سوسيتي باش تكمل لا ريبونس سي نو لا ريبونس سي نو خاطر ديجا ما يولدوش ما يتكاثروش تما ميم بيورمون بيولوجيكمون متعاونش وما كيشوفوا اسكو هادو اللي عندهم جندر ايدنتيتي كونفيوجن ولا جندر ديسفوريا اسكو دي ار هابير اسكو ما عندوش دي بروبليم بسيكولوجيك اسكو كشغل يتمشاو غايه في لا سوسيتي وناجحين سوسيو ايكونوميكمون كاع غادي يقولوا بالي لا تما تتوقع بالي كل الناس هادو غادي فكي تقول لا يعني ستاتستيكلي سبيكين ماشي نقول لك بليك ما كاش دي جون لا وزيد حاجه واحده اخرى كما قلنا لا خصنا نعاودوا برك نهضروا على البرينسيپ تاع سايكولوجيكال بانديميك سي باسكو لي زيدي جينيرالمون بون اوكي جو سوي تو افي داكور بليك يودي كاين ناس اللي كما يقولوا they are born كما يقولوا with certain sexual orientation for example يقول لك شوي جاي ولا شوي ليزبيان et tout ça c'est naturel نشوفوها في animal right sauf que aujourd'hui les cas تاع ال LGBT le cas en fait تاع الناس اللي qui se déclarent gay ولا qui se déclarent d'un autre sexe enfin d'un autre genre ما عندهمش علاقه برك بالناتشورال en fait factors ماشي غير دي فاكتور ناتورال كيما نشوفوا في العالم تاع الطبيعه c'est beaucoup plus en fait psychological pandemic واش معناتها psychological pandemic vu que aujourd'hui هو لا كونفيزيون سي باسكو فكره معديه اي دونك دوكو وماناش فاهمين علاش تصراو كاع بصح على بالنا بلي راه غير تزيد باسكو لا ستركتور سوسيال ولا حاجه ما كناش نديروها بكري ولا نديروها درو اكثر وهاد الحاجه راه تخلي الناس يولوا اكثر كيما هكا مع الوقت فوالا اي دونك دوكو هنا انا شرحنا ذا روتس اوف خصميوه سيتي لا بريمير بارتي تاع لو بودكاست سي كو واي كما يقولوا بوست مودرنيزم هاز كما يقولوا فرنش روتس وعلاش غادي يزيد حاجه هنايا ما بالنسبه للمسلمين قادر يقولوا تما حنا عندنا الصح تما هادو شغل هي النتيجه اللي تبان لي اللي يوصلها المسلمين كيسمعوا هاد الهضره هذه حاجه تخلي مام محافظين يدافعوا على ذا فري سبيش خاطر مادام هذوك الناس اللي انت راك ضدهم ايديولوجيا راك ضدهم هادو بروحهم راهم كونتر فري سبيش خاطر ما يامنوش باللي كاين حقيقه ما يامنوش باللي كاين فري سبيش تما مام المحافظين تاعنا اللي كيامنوا بحريه التعبير خاطرش لا بغاو يتصدوا لهاد الناس ما غاديش يتصدوا لهم بالعنف ولا هذه حاجه ماشي مليحه غادي يتصدوا لهم بالفري سبيش اللي تبين لهم بلا لوجيك اللي تكون عندك لي زارغيومون اللي تبين لهم بالعلم خاطر هادو الناس مام العلم راه ضدهم ما يعاونهمش في الهضره معناتها خويا المحافظ المسلم ما تخافش منهم en fait نقول لك ما تخافش منهم عندك en fait il faut que t'engager en fait la liberté d'expression معاهم باسكو عندك the upper argument هذه واحده مي بون دونك ميتنون كيما كنت نقول البريمير بارتي تاع البودكاست سيتي جوست باش نحكيو وعلاش en fait البوست مودرنيزم has French roots French theory tout ça donc aujourd'hui en fait انت قلت لي مقبلات وعلاش لي سوسيتي هذو بوست مودرن aujourd'hui contrairement à Yuval Noah Harari اللي يقول لك بليك البوست مودرنيزم راه يوجد الترانسهومانيزم ابري راه يوجد الترانسهومانيزم جاي 2050 2060 تقول نو en fait after postmodernisme نعاودو نوليو une société moderne normale parce que من داخل les sociétés هذو postmoderne راهو خرج un fort mouvement de contestation les idées progressistes les idées soi-disant progressistes
Et donc du coup toi tu التوقع تاعك انك les sociétés postmodernes يعاودوا يوليو une société plus stable يحوسوا يعاودوا يوليو كما يقولوا more balanced society اذا يعاودوا يوليو البالانس يتحقق بالعوده الى une société moderne كما كان في à peu près les années 70 et tout ça. Alors que d'autres, les gens qui m'ont مثلا كنشوف يوفال نوح هاراري le fait qu'il soit gay بالنسبه ليه يقول لك non en fait this is just كما يقولوا transitional step باش نوصلوا لحاجه ما اكثر هوموديوس نوصلوا للترانسهيومانيزم et tout ça. En fait شغل gender confusion ولا gender كما يقولوا discussion and debate sociology is just a premise for كما يقولوا new step for humankind اللي هي transhumanisme. Pourquoi tu voilà donc pourquoi en fait toi tu choisis de dire que non ça c'est pas faux et que ça c'est faux et que en fait هذه c'est just a transitional step باش نعاودوا نوليو ان equilibrium باش نعاودوا ندوروا للاريير. اوكي هي اي واحد يبغي يدافع على فكره كنت تشوف الصح كنت بغيت تسقسيها علاش حتى من بعد في التالي كاع كاين واحد اللي اسمها انفينيتي ريغريس تما في زارغيومون تاعو كل ما تسقسي علاش كتوصل لتحت كاع توصل ان مومون وين ما تنجمش تقول علاش لوجيكمون تما غادي تقول بيس اون بليف تما تقول باغ اكزومبل بلي انايا كي تسقسيني علاش نامن بلي لا فالور الكبيره كاع اللي عندي هي الوجود. كيما مثلا تدي مثلا كافر مغربي وتقول واش تكريتيك الاسلام يعطيك كاع لي زارغومون لوجيك مي لو كان تبوسي تصيب بليك لو فيت باسكو سا كونديسيون تاع ملحد باسكو سي لا كونديسيون تاع واش عاش باسكو سي لا كونديسيون تاع راسمو سي سا ان فيت اي سي تو افي نورمال سي كو انا جو سوي اوسي ملحد tout ça je parle je suis contre l'islamisme je suis contre x y z en fait à la base quand انا درت rétrospection على روحي مثلا c'est parce que ce qui me motive c'est quelque chose d'émotionnel c'est quelque chose en fait it's passional it's passion حاجه passionnelle c'est en fait le moteur tu peux rationaliser en fait كاع واش راك حاب mais ما تقدرش دير action surtout في كيما يقولوا public debate all كما يقولوا public debaters كما الناس اللي عندهم quelque chose كما إيريك زيمور وكان ناقص on rationalise. En fait, ce qu'on fait, ça s'appelle rationalisation d'un sentiment. هو عنده كما يقولوا identity confusion parce que Eric Zemmour donc voilà donc c'est et donc du coup en fait il rationalise tout un sentiment à la base il a tout à fait le droit en fait de rationaliser le sentiment mais malgré كاع واش يقدر avancer comme des arguments objectifs que je partage d'ailleurs mais كما يقولوا T equals 0 T0 تاع pourquoi il s'est engagé sur cette voie c'est quelque chose de passionnel c'est quelque chose elle est complètement émotionnelle et dénuée en fait du moindre argument logique. اوكي تما كيما قلت انا كنت سقسينا علاش كاع ملي توصل كاع الجواب ديالي كاع اللي هو ثاني تسبب لي نامن بلي الحاجه الاساسيه القيمه العليا اللي عندي هي الوجود تاعش الوجود تاع الانسان ولا تاع الكائنات الواعيه اللي هما حنايا تما كي تقول لي هذا البوست مودرنيزم كيما هضر نوفا هاري وكاع غادي وصلنا للترانس هيومانيزم تما انا هذه ديجا حاجه مانيش باغي نوصل لها الترانسهيومانيزم بالنسبه ليا كنت هو نهايه الانسان هو بدايه نهايه الانسان تما هالف هيومن هاف something else تما انا هذه كنت تقول لي من بعد ما كاينين كاع بنادم اللي كاين غير روبويات انا هذه حاجه ما تهمنيش تما تقول لي علاش نقول لك يتسبب لي انا تبان لي نامن باللي القيمه العليا الانسان هو اللي يكون كاين كنت تسقسي واحد مسلم تسقسي علاش في التالي يقول لك ربي قال فهمتك donc du coup for you there is no way to say scientifically that what will happen after like postmodernism there is no scientific way to say that the future is going to be transhumanist ou là it's going to be en fait un retour للمودرنيزم ما عندناش en fait un argument scientifique à 100% enfin argument rationnel اللي قلنا بك voilà ce qui attend l'humanité x ou la y le transhumanisme ou le retour à la modernité et que en fait la seule chose qui définit واش راح يصرى en fait pour l'avenir de l'humanité اللي هي juste a personal belief juste اذا انت تفالوريزي plus الوجود تاع الانسان en tant que انسان ben tu vas dire non après le postmodernisme ça va être le retour à une certaine forme de modernité équilibrée واذا كنت كيما يوفال نوح هاراري اللي عنده كيما يقولوا كيما يقولوا sexual orientation اللي هو parce qu'il est gay ou parce qu'il est vegan et parce qu'il est tout ça donc il est plus dans un délire où la condition humaine تاعو ne se permet pas en fait il n'est pas en fait il est opprimé soi-disant par heterosexual normality et tout ça donc du coup pour lui تساعدوا انه after كما يقولوا postmodernism there will be كما يقولوا transhumanism et ok vu qu'il y a des humains robots ou des humains half robots me being a gay is something normal
شغل تساعدوا انه يماجيني الوجود تاعو في حاجه كيما هذه. بصح اتونسيون هنا ماشي معناتها باللي راني نعتبر باللي البوينت دو تاعها كيما تاعي نعتبر لا، خاطرش هنا نعاودو نقولوا باللي تما هذوك بوست مودرنيست عندهم الصح بيسكو كاع اول truths are equal وانا غير تما لا فيريتي تاعي كونت لا فيريتي تاعه. انا ما نؤمنش باللي كيما هكا، امن باللي كاين صوالح جود وكاين صوالح باد، شغل كاين صوالح فيهم خير وكاين صوالح فيها الشر. هنا ثاني تدخل فيلوزوفيكمون شي الحاجه اللي تقول عليها باللي هي خير. انا بالنسبه لي حاجه اللي هي خير هي الحاجه ماشي اللي انا خيرتها هي في الصح، هي الحاجه اللي لونيفير وحده هو صنعها، شي حاجه خير. وات از جود جودنس هي حاجه اللي تخلي لافي تبقى كاينه. تما شي حاجه اللي جود هي حاجه اللي تخلي الناس يعيشوا بالجروب لو بلو كون بوسيبل ويعيشوا بلو بلوس دارموني بوسيبل بلوس دو بي بوسيبل. تما هذه ماشي انا خيرتها، تما فهي بصح ماشي لا فيريتي تاعي كونت لا فيريتي تاعه. شو انا نتبع لونيفير شادر وراني شغل ما عنديش حاجه خير منها. تما انت ما نتبع في لا ناتور شنو مدت لي. شوف معليش انا نبوزي لك نوتر كيسيون. نبوزي لك نوتر كيسيون باسكو bon j'ai essayé d'être un peu on va dire c'est une challenge tu vois. اليوم رانا وصلنا واحد ليطا وين l'humanité نقدروا نزرعوا بونكريا on va dire artificielle en quelque sorte. On n'a plus besoin en fait on est en train de dépasser ce que nous a permis en fait l'évolution n'a jamais réglé le problème t'as un pancréas qui un jour il est 100% résilient le diabète et tout ça, mais avec la technologie nous sommes en fait de dépasser en fait transhumanisme. En fait nous sommes en train déjà les lunettes c'est une forme du transhumanisme. بنادم ما يقدرش يشوف بلي lunettes ولا يقدر يشوف bien. Donc الناس اللي ما يفهموش شنو هو transhumanisme c'est qu'est-ce qu'on peut ajouter à l'être humain biologiquement, l'entité biologique qui est l'être humain باش en fait il dépasse en fait un certain obstacle. انا نهضروا ثانيك على لو فات بلي نحوسوا على biologiquement باش نوليو eternal باش en fait يولي هذاك تولي en fait نحيو هذيك لا ليميت biologique تاع انقسام لي سيلول. دونك دوك نقدروا لي سيلول ينقسموا éternellement et tout ça. Donc nous sommes en train de réfléchir à les choses. Donc tu penses pas que l'avenir d'un humain transhumaniste donc va en fait garantir en fait la continuité comme the species. Et donc du coup peut-être qu'on n'a pas besoin du groupe comme on avait besoin du groupe بكري. Peut-être que l'individu demain il sera enough powerful to continue to exist as كما يقولوا وحده. شغل نعطيو له plus de moyens d'autonomie وحده. En fait الاحتياج للجروب il est de moins en moins important. Et donc du coup peut-être que ce qui a prévalu jusqu'ici en fait et l'importance du groupe jusqu'ici ne sera pas aussi importante bientôt, c'est-à-dire لا شو إلى اختفامك. شو أنا دائما نشكك في هذول الناس اللي اي فكره بيتك نشك فيها ونسي نفهم لي زانتونسيون تاعهم. هادو الناس اللي راهم باغيين تفهميزك اللي راهم باغيين يوصلوا لليدي تاع الترانسهومانيزم وبالك ما يوش كاين كاع بني ادم. اليوم رانا في اون فورم دو ترانسهومانيزم بالنواضر. تمديت اكزومبل تاع نواضر انا نجم نقيسها بعيد على هكا. امام كي بدينا نشعلوا النار هذه ديجا اون فورم دو ترانسهومانيزم. خاطرش لا ديجيسيون اللي كنا نديروها داخل ليستومات تاعنا كي كنا عندنا سيستم ديجيستيف كيما ايبس. تما ديجا كي بدينا نخدموا غير بلي زوتي تاع نطحنوا بهم الماكله ونشعلوا النار. هذه ديجا تما اكستنشن تاع النار اكستنشن تاع البادي تاعنا بلا ميم فاصون كو نواضر اكستنشن تاع العينين تاعنا كيف بصح تما تاع هاد الصوالح اللي درناهم في خدمه الانسان. انا اللي كاين زوج صوالح تما. كاين صوالح اللي وحده راني خايف منها وحده مانيش باغيها. الاولى راني خايف منها قادر بايزون هذيك الشيب تاع ايلون ماسك هذيك في الصح لا كان درناها باش تخدم الانسان. بيزيكلي انا مانيش كونتر صوالح كيما هادو اللي كانت خدمه الانسان. بصح اسكو هادو الناس ندير فيهم كونفيونس باللي ما يستعملوش هاد الصوالح بيسكو عندهم دي فيزيون انديفيدواليستيك ماهمش باغيين يستعملوا صوالح البوفوار تاعهم كيما راهم يديروا دروك صحاب تاع فيسبوك صحاب تاع اللي هادو سنسورشيب باش يدوا المعلومات تاعنا وباش يولي عندهم بلوس دو بوفوار. اسكو تنجم دير فيهم كونفيونس لحد الان لا خاطرش ما عندهمش لا موراليتي نيسيسير وما على بالش لك شنو غادي يولي عندهم لا موراليتي نيسيسير باش دير فيهم كونفيونس باش كيما يديروا لك شي ديرها في راسك بلا ما تسقسي. هذه حاجه الاولى. هذه تما مانيش تشيب يعني لابيس ديرها في مخك هذيك مش عارف كيسموه كورتكس جديد. المهم هذه انا فوندامونتالمون شغل مانيش كونترها بصح اني خايف منها من الكوتي تاع الكونفيونس ما نديرش فيهم كونفيونس. واللي راني كونترها هي تاع نصنعوا
نروبلاسو بني ادم كازيمون بلي ليميت شغل نتايا تحكم المخ تاعك بيرسوناليتي تاعك تشارجيها في روبوت اخر بصح ولا تولي تخير تولي تقلع بازم نتايا خواف تولي تنقص الخوف تاعك ترجع روح كوراجو نتايا ستريس تنقص ستريس تاعك هذه تما شدير غادي تمحي كاع لي ديفو تاعك وتما تولي ماشي انت تما هذه سي لا فان تاع الهيومانيتي انا بالنسبه ليا. المهم بيزيكلي انا الحاجه اللي المعيار تاعي تاع اخلاق وتاع شي حاجه خير وشي حاجه تاع الشر هي باللي كاين داير تروت اللي تخلي البقاء تاع الانسان لاطول وقت ممكن ولحد الان ما عندناش حاجه خير من هذه. انا معليش نبوزيك نوطه كيستيون. اليوم رانا نهضروا في بيولوجيكمون بوسيبل اليوم راح تكون كاينه بيولوجيكمون اون بو افوار دي زونفون الان نقدروا نخلطوا فات وشنو هي فات سي كوا ان انفون سي لو ميلونج تاع لا دي ان تاع لو بارون 1 مع لو بارون 2 tu vois. Et donc du coup vu que en fait le parent 1 et le parent 2 x y et tout ça donc واش نقدروا نديروا on peut altérer les chromosomes et tout ça pour dire que voilà من هذا الجهه ندي هذا من هذا الجهه ندي هذا من هذا الجهه ندي هذا من هذا الجهه c'est que à la base vu que la naissance par défaut c'est XX c'est-à-dire بعد تصرا en fait تصرا الطفره اللي تخلي في الجهه تاع لو بير اللي قادر en fait يولي Y قادر يكون X ولا Y. En fait donc du coup l'idée تاع la naissance c'est qu'un parent et un deuxième parent. Donc واش la science en fait elle peut faire c'est que نقدروا نجيبوا نخلطوا لي زاديان من plusieurs parents tu vois. شويه منا شويه منا نقدروا حنا نخلطوا en fait l'ADN vu que de toute façon à la base on aura besoin d'autant de chromosomes. بعد باش نديو نص منا ونخلطوا نديو en fait on peut avoir من le même parent c'est-à-dire le même parent نديو juste من عنده الاخر يولي كاين الاخر سميوه un enfant monoparental ولا un enfant polyparental. Est-ce que tu penses بليك هذه بالنسبه لك هي une altération le genre humain وشنو هي الكريتير تاعك وشنو هي الكريتير تاعك اللي تقول بليك الانسان تبدل منو ما عندهاش لا ليميت شغل كاع صواحي كاين ديك ذا بوديست توت اللي يقول بلي لايف از سافرين شغل تما انت كاع صواحي اللي عجبك في الدنيا في ليطا تاعك تاع الوعي سي كو they are predicted على لو في كو باللي عندك ان ليميت تما عندك يو فيل ويكنس يو سافر يو فيل كاع صواحي ماشي ملاح والوقت اللي تقلع من ليطا اومان كاع صواحي ماشي ملاح غادي صوالح هذوك الملاح يروحوا وغادي ما توليش كيما غتولي بيزيكلي كيما الكمبيوتر ولا عفسه كيما هكا. تما الوقت وين تبدا تنقص كاع صوالح اللي ماشي ملاح في البني ادم وتحط بنادم في صوالح غير ملاح ما فيش ليميتيشن. هذا هو اللي كريتير تاعي باللي سي بون ماناش بني ادم رانا في حاجه اخرى وهذه حاجه اخرى ما تبالي مام هذاك بنادم كيما هو هاري there is no reason باش يدير بلا بروموسيون حاجه كيما هكا ابار كو هذوك الناس اللي باغيين يدومينو يكونوا في الطوب تاع لايراركي تاع سوسيتي كيما هذه. اسكو هنا ماكش داخل في هنا ماكش داخل ان بو في لو كونسيبت تاع لا فيريتي بور ان بوست مودرنيست c'est-à-dire que la réalité c'est l'idée qui arrive à dominer en fait l'espace du débat l'espace en fait de la conscience. moi attends donc اليوم لو كان نصيبوا مثلا واحد اذا قلنا مثلا كما يقولوا there are some types of disability for example les maladies هذوك اللي قدرنا نصيبوا لهم حل tout ça بكري كانت une forme de disability it's a form of for example suffering. بنادم كان يعيش مثلا مع une maladie systémique parce que ما كانش كاين دواء tout ça et donc du coup كان يعيش une souffrance اللي اليوم ماناش عايشينها parce que كاين دواء. est-ce que toi tu dis au bout de quelle limite on peut tolérer la souffrance on حنا نحينا هذيك la souffrance على هذاك البنادم c'était un progrès pour l'humanité. qu'est-ce qui nous dit qu'aujourd'hui le fait que nous نسيو نحيو les défauts تاعنا ce n'est pas un progrès pour l'humanité بمعنى ce n'était pas est-ce que l'évolution تاعنا c'était toujours une quête باش نحيو les défauts تاعنا et donc du coup si c'est le cas pourquoi en fait toi tu vois que c'est mauvais le fait حنا رانا نسيو نحيو les défauts تاعنا. لا انا جو سي موفي باغ واحد اللي معوق ولا كيما هكا شغل هذيك كيما لا ميديسين واحد اللي عنده لي فريمون بارابول لا سوسيتي تاع عنده دي بروبليم شغل كبار ما عنديش بروبليم مع هذه. هي العكس اللي تقول فيها هنا نستعرض باللي حنا مادام نكومبارو روحنا غير مع الباسي ومع الفيوتور ومع الناس اللي بيناتنا تما هذه اسمها دوراتيف فيتنس تما غادي دائما نحوسوا على ان ايتا ميور
لا كانت العفسه ديك تقول فيها باللي هذه سي انيفيتابل و يو ار بروبابلي رايت باللي غادي مادام نحوسوا على ميور هاد العفسه تاع التونسيومانيزم كاع سي حاجه انيفيتابل. تما ليدي تاعي هذه تاع اللي جايه شويه محافظه اتس ات بيست غادي تحافظ على الوجود تاع الانسان لاطول فتره ممكنه. وانا هذه ديجا ليدي تاعي القيمه تاعي العليا هي الحفاظ على الوجود تاع الانسان لاطول فتره ممكنه. تما باغ اكزومبل كون حافظ عليه 100,000 عام كومبا ومن بعد يروح خير من اللي نحافظ عليه 3000 عام ويروح. تما الا كانت حاجه انيفيتابل ما عندي ما ندير بصح اون توكا نسي نحافظ الماكسيموم. D'accord, ok, je vois à peu près ce que tu veux dire. Mais حنا donc du coup رانا discuté au postmodernisme et tout ça. وشنو هي la suite اللي موراه؟ Que la suite vient dans 100 ans ou ça vient en fait dans 1000 ans, on s'en fout. لا ماشي كيف انا كون نقول لك بالنسبه لك ماشي كيف كون نقول لك تموت السيمانه الجايه ولا تموت من على 50 عام تقول جو فو كيف je sais mais انت de toute façon peu importe هاد les changements اللي حيصراو you are not gonna witness كما يقولوا transhumanism تعرف واش نخمم غير في روحي. tu sais انت راك حاب تنفلونسي الفيتشر تاع لومانيتي tout simplement. لا راني نبين راني نسي نحافظ اللي قلت لك ليدي هذه تاعي ماشي مبنيه عليا انا ديتها شغل من لونيفير كي لقيته ومن لا ناتور كي لقيتها تمشى وتبان لي بلي صحيحه. تما الناس ما اقتنعوش بها ما غاديش نبينها بلا فورس راك فاهم. جو كومبرون بارفيتمون سوف كو انايا كيما يقولوا argument from nature كيما يقولوا. Je comprends ce que tu dis, c'est que ce n'est pas parce que dans la nature on a toujours été X, Y et Z que en fait c'est un argument que X, Y et Z is right. بصح اي ثينك على بالك تقدر تقول لي باك دير ناتورستيك فولسي غلطه طبيعيه حاجه اللي كانت طبيعيه ماشي معناتها بالضروره هي افضل. Ce n'est pas parce que l'humain aujourd'hui الوجود تاع l'humain aujourd'hui عنده une certaine limitation X, Y et Z que هذيك les limitations définissent l'humain, tu vois. واش معناتها بلي باش يبقى الهومان لازم يبقى عنده ليميت اكس ويبقى عنده ليميت ايغريك وعنده ليميت زد باسكو l'histoire تاع l'humanité ça a été en fait une perpétuelle un perpétuel dépassement des limites qui se sont des obstacles qui nous ont. علاش هذه علاش كاينه خاطر الناتور دايره حسابها بلي عمرنا ما غادي نوصلوا للنيفو وين نجمو نديباسو ليميت تاعنا. دروك مي رانا كونسيون ورانا مادام رانا كونسيون اكثر رانا نفهموا اكثر وكاع تما مادام رانا نقربوا هذيك ليميت تما هذيك لا ليميت اللي ما بدلتهاش لا ناتور خاطر لا ناتور دايرتنا بلي حنايا ما غاديش نوصلوا لها. تما هذيك لا ليميت اللي حنا لو شوا تاعنا هو حنا اللي نديسيدو باش نديروها ولا ما نديروهاش. شوف لا ناتور اسكو elle a prévu كون عندنا نوصلوا en fait نحطوا رجلنا في القمر je sais pas. Est-ce que la nature elle a prévu en fait tu parles à la nature comme si en fait la nature elle réfléchit et comme si la nature elle a posé les limites. je suis même pas sûr est-ce que la nature elle a posé les limites. قلت لك بلي انا يتسبل تاع ميم تا يكون بوشي اكثر ماشي انت ولا هذوك لا انا je suis agnostique je sais pas est-ce que la nature nous a posé des limites je sais pas. بصح ميم هذوك اللي عندهم هذول اللي راهم كونتر تاعي دروك تاع بوست مودرنيزم تونسيومانيزم وكاع if I push them more غادي يوصلوا كيفي. بصح كي يوصلوا الكيفي اللي ما عندهمش ارغيومنت عندهم بليف ولا بالك عندهم بيغ عندهم ديزانتيري تاعهم عندهم ديزانتيري تاعهم انديفيدواليست. تما كنت قارن بين الارغيومون تاعي والارغيومون تاعهم غادي تلقى بلي الارغيومون تاعي خير ان السنس انه الارغيومون تاعي ماشي انا ديسيديته هي اون فورس سوبيريور عليا اللي هي لا فورس على لونيفير سميها كما تبغي. شغل الاخلاق تاعي ماشي انا جبتهم ربي جابهم. هذه هي خاطر يليق تلقى يليق توصل عند حيط كيما هكا فاهم. Bon, je pense que ça sert à rien كنا نهضروا في هذا لو بوين. لا حنا كاع نهضروا على الصوالح باش نبينوا باللي دونجي تاع بوست مودرنيزم في لا سوسيتي تاعنا. بون حنا ما نخمموا على 3000 عام بصح او مولاك تخمم على جزائر خمم او على 100 عام. وفي دونجي بوست مودرنيزم ماشي هو التونسيومانيزم اوكي قادر نقولوا اون سون فو حنا داك الوقت ما غاديش نكونوا عارفين اش غادي يصرى ما غاديش نكونوا كاينين. بصح دونجي تاع بوست مودرنيزم هي في لا سوسيتي تاعنا باغ اكزومبل في لا ستركتور تاع لا سوسيتي اللي اتس ليس فونكشنال بلي زيدي تاع بوست مودرنيزم. وي باسكو نو سون با اون سوسيتي دو كاست من الاخر. لا ميم هما عندهم ذا ار نوت فونكشنين لا بغاو دو كاست ميم لا بغاو دو كاست وي سي فري. Écoute, je pense que il va en fait, le podcast, il va faire réagir beaucoup de monde. Faire réagir beaucoup de monde parce que je suis tenté de dire des choses, mais une autre fois. Avec. Merci beaucoup, Neslam Mismouna. C'était juste une conversation à la
على des concepts كيما يقولوا معمره بلي بريفيرونس. باغ اكزومبل كنسمع اسماعيل مهنانه ايتو لوي اوسي باسكو سبيسياليست ان بو في لا فيلوسوفي كونتمبورين occidentale. Je pense vraiment qu'il est biaisé, enfin, je sais pas biaisé, mais il est vraiment influencé par ce qu'il, enfin, transhumanisme et tout ça, que limite, alors, bon, transhumanisme, il est déjà là, qui m'a rolt. Et donc, du coup, réfléchissez, faites les questions, il n'y a pas de vérité, il n'y a pas de, personne ne peut, en fait, dire ce qui va arriver de l'humanité, mais les questions sont perturbantes. Ça, bref, خليكم et à la prochaine fois. Salut. Salut.